وأكيد كل المعصومين التسعة للإمام زين العابدين، وختاما لصاحب العصر والزمان عجل الله تعالى فرجه، إذا ذكر واحد من عندهم المجلس فالمجلس ينهار أخيرا إلى الحسين عليه السلام. ليش؟ لأنهم علمونا هاي الطريقة، فكانوا دائما يندبون الحسين عليه السلام. فدائما شوف من يذكر علي الهادي يذكرون شلون ارتحل صعدت روحه، بعدين وين يروحون؟ يعرج إلى الحسين. وكذلك التسعة المعصومين من زين العابدين إلى صاحب العصر والزمان. أما من تذكر قضية أمير المؤمنين فيكون يقرون مقتل أمير المؤمنين منفرد عن الحسين، كذلك الزهراء وكذلك رسول الله. بس من نوصل للتسعة المعصومين دائما وين يروحون؟ هذا سنهم علمونا عليه. وإحنا إن شاء الله نذكر علي الهادي عن لسان أم فاطمة الزهراء عليه السلام، بيكون ختامنا بمن بسيد الشهداء أبي عبد الله الحسين. إن شاء الله أنا وياكم يقيمون المجلس. ليش؟ لأن رحم الله من أحيا إحياء الأمر ما متوقف على فلان وفلان وفلان، يقدر أي واحد شنو يقيم المجلس. يسألون شيخ بهجت يقول شلون نقيم مجلس؟ قال أنت بمفردك تقدر تقيم مجلس، تقعد ببيتك وتقرأ المصيبة مال الحسين. ما أعرف، مو خطيب، مو رادود، مو شاعر. قال له اقعد ببيتك، خلي راسك تحت وقول يا حسين يا حسين. يقول 3 مرات، يقول كأنه أنت انعقد عندك مجلس للحسين. اي والله. بعد زينب وما أدراك ما زينب. يقول اكو شخص حالته ضعيفه مدينه الصدر، وضعه كلش تعبان. يقول اصدقاء قهروا عليه، سووا له جمبر يبيع بيه. يقول ما يسد عده. يقول قهروا عليه، قالوا له ليش ما تطلع على سوريا؟ اكو شغل هناك والسوريين يتعاطفون مع العراقيين. قال لهم عندي 4 خوات وين اخليهن؟ قالوا له تقول يا الله واحنا هنا موجودين. المهم قنعوه، طلعوا له جواز. قال لهم بس عندي شرط. شنو؟ قال لهم اروح ازور امير المؤمنين اودعه. زار امير المؤمنين ورجع. ايش عندك بعد؟ قال لهم اروح ازور سامره اودعهم، بعد ما اقدر اجي. راح زار بعد. قال لهم الامامين الجوادين بعد. قال لهم بقعد كربلاء حتى من عندهم اطلع الشام. يقول راح زار الحسين، زار ابو الفضل العباس. قالوا له يلا. قال لهم بس اطلب لابو فاضل عندي سالفه وياه. يقول طب للعباس. قال ابو فاضل انا رايح لاختك زينب واريد منك شغله واحده تعذرني. هو يسولف لي. قال له تعذرني، هاي التربه راح اخذها من عندك هديه. يقول خلاها بجيبه. التف على جماعته قال لهم انا جاهز يلا خذوا نروح. يقول اخذوا وراحوا. الطريق كله يبكي على من؟ يقول لي انعفت خواتي بالبيت. يقول اول ما وصلنا احنا نرفد قلت لهم وين صارت السيده زينب؟ يقول فتحوا الجامع قالوا له هاي قبالنا. قلنا تعالي من نايم خلينا نروح نزور. يابا تعبانين. قال لهم هو تعبنا الحلال روح قبل نزور. يقول اول ما طبوا الباوع عليه يقول يتقدم وصل للشباك قام يبكي. هاش عندك؟ يقول كان يطلع التربه من جيبه. قالها زينب ايش قصانك ما بيشتم ريحه العباس؟ هاي جبتها وياي من اخوك. يقول شال التربه ذبها بضلع زينب. شو يقول لها؟ يقول ها زينب اشتميتيها لو لا؟ هنا يقول الشاعر يوصف هاي الحاله. شو يقول له؟ تقول لك الحرمه اذا كان الاخ يمها. اي والله يمها يا بالفضل كل الناس تحشمها. والله معروف الاخت لو كان الها اخوان الغريب يهابها وبالدهر ما تنهار. والله تنهايان من يصدقها زينب توقف بديوان. اي والله منو يصدقها زينب توقف بديوان. شو تسوي؟
مجتوفة بحبل ويزيد يشتم. والله دمعة عتب بعيوني يا راعي الجود، شفت موقف ويا ريتك كنت موجود. شنو الموقف؟ تقول له شفاف حسين قاموا ويضربوها بعمود. اي والله بعمود شفاف كان جد الهادي يدفمها. خليني اعاتب خويا خليني. شو تعاتبين زين؟ والله واسولف لك بعد موقف مأذيني. شنو موقف؟ يا عباس اجا واحد سطر عين. والله خليني اعاتب خويا خليني واسولف لك بعد موقف مأذيني. والله يا عباس اجا واحد سطر عيني. وشون تقول له صارت عين زينب مثل عين امها. والله اسولف بعد لك اسولف بعد لو يا بالفضل كافي لو اقلك الصوت السوى بجتافي. لو اقول لك الهسه يابس اشفافي. لو اقول لك بعد اختك شلمها. الله يعين الله يعين قلبش كثر آلامه. اخاف احكي يا خويا او الجم الهامه. واحد قال اريد سكينه خدامه. سكينه الوحب تقديسه يخدمه. انا برض الشام حالي صعب تفسيره. والله قاعدون بخرابه وحيرتي حيره. الشمس حرقت وجه اختك يا ابو القمر. والله لاخوها انت عجيب النهر يهضمه. يا بالفضل طحنا بين ناس رجاس. رقيه حار رقيه شي مثل الراس. ماتت فوق راس حسين يا عباس. هوت الموت اخذها وهو يتمه. والله وصاحت مثلكم على الارض ماكو. والله وصاحت عليكم راح كل حالي. والله وصاحت ملائكة السما نادت. والله وصاحت البقاء لله يا الزهر